بتمنى تستو نورتوا. استنوا خليني القط نفسي اذا بدي احكي. استنوا قبل كل شيء، والله زعلان منكم هون، والله زعلان منكم. كرمال شو عم بتشغلوا مالك علي يا جماعة؟ انا بقول بدي هيك، بدي يعني سوي له مقلب، فرفحكم 500 ألف كان عرفتوا شلون، بس انتوا عم بتشغلوا علي هذا. بس انس هيك مقلب، زبط انس ما كان مقلب، مدري شو سبكم. دخل بين البصلة وقشرتها هي. لك اسبن مقلوباتي بينسربوا مع المي العكرة. لكم انسوا بيسكوا مقلوباتي انا سيبون. لك حظ عم بتزوروني من ورا الكاميرا يعني. والله على قولة المثل هي عن جد ما بدي اضحك هاي المرة، يلي ما له حظ ما بيلعب ولا بيسعى والله. لك مالك هذاك الحمار المعبى ببنطلون بيضلوا عم بيفسي نوم بيخم نوم هذاك محرك السر. وقال شو بتحكوا له كمان سوي لأنس مقلب، اثبت أنس مقلب، مالك انت مدري شو ومن هالحكي يعني. وانا النوت يلي بغلب حالي وبتبعزق وبتسنسط لحتى اسوي لكم مقلب بتحكوا له انت لك شو سبكم. والله هي الحظ اعطيني بالبحرميني. والله حاسس يا جماعة راسي صاير زي الطاب المبعوشي. لك ما حتى حسنت جمع افكار من المدرسة انا حالتي كربسة. بس هيك انا بحاول يا جماعة بلطة للفكرة بتقوم تهرب مني. لك كله في زيران زاد بالحارة يا جماعة. والله بدهم يثرثونا بالحارات هذول. منو انتو؟ لك منو انتو؟ نحن عم تسكنوا ابوهم يا جماعة. لك ما قصدت، ما عم بقصد يصير. اسمع يا زري، انت بدارك وانا بداري. والله لو بتقرب ناحية هيك، ها اسمع بس والله لا تربشك. لك عم بيصورني هذا. استنوا يا جماعة، خليني نزل هي بردي، خليني نزل هي برداية. استنوا شوفوا شوفوا. ايوه لك بس بيحكي المثل ابعد حسر وغني له يعني. لما حيحسن هيك يفوت من هون ما بيفوت، ما بيفوت ليكو. لك سدوا لبوسك السبحاس عم بيسن على راسي زي الزبالة. لك وزع راسه على راسي. لا اسمع لسوف، اسمع لسوف، رايح استناولن هيك بالصحاتي والله لتربصن هيك لقهري نعمتهم. استنوا يعني عملت استنى، روح زيكم زيكم يا ولاد السرامي. لك مو انتو هن هذوك الزداد ما بعرفهم. استنوا خليني نروح تربص لكم اياهم بالرزق. ايه هاك لك والله ربيت فيهم الارض سود والله. لك ما تشوفوني هيك بتقولوا هذا على باب الله يعني عند بوري. لك انا حمزة سكرت يعني. لك ايش هذا؟ لك كانه هذا سبايدر مان وما ادري شو. والله لا ارضيك انت. لك هذاك مبين يا جماعة زي البصل هيك، زي الطابة المبعوشة يعني. هو كمان خنزير مقوس وعم بيصرخ بعيد بالحارة يعني بنص الحارة انا سبايدر مان ما ادري شو. لك روح ما في عندك مدرسة انت. لك يا جماعة شكلهم راح يحسون، ما عاد في حسون يعني. وبس يا جماعة خليني احكي لكم الفيديو لانه طولت كتير يعني. هو الفيديو حسوي يا جماعة ماما صارت تزن على راسي زي زبالة على هذا انس. ما حتى انتقم من مالك، روح انتقم منه. السبحة عم بتشغلني عليه يعني، عم تفتن عليه يعني، وصاير عم تفسد عليه كمان قدامي. هو سوى فيك هيك، هو سوى فيك هيك، روح انتقم. اتاري يا جماعة بدي تنتقم بنتقم لانه سوى فيني مقلب مالك انه ماما ماتت. يصير علي غالي طلب الرخيص يعني. زيكم اسم مقلب ما في غيره. شوفوا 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 انا شلون بهزق حالي وتصنصت لحتى اسوي مقلوبات. شوفوا ما في ولا اشي بالغرفة ثانية. لك عرفتوا فكرة الفيديو لما لا؟ لك امسك على سواربكم، عرفتوا لما لا؟ لك هذاك هو، هذاك هو يعني انه انسرق بيتنا يا جماعة يا حرام. وبس بالفيديو بتعطوا like subscribe وما صارت ما تنسوا كمان وانتوا عندها. يلا يا جماعة وصلنا 10 مستند بدي عليكم ملبسات عوامي هون. يا جماعة نسيت هذول، خليني فطير. تعالوا هون لك هذول مصراتي حبيباتي والله العظيم. استنى شو كمان سبوي، هذا يا جماعة. استنوا لشوف، استنوا خليني طبوا هذا كمان. تعالوا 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 لكم، خليني اخبيه هون. لكم لكم انا من وين كنت بدي دقدوق هيك يعني، شوفوا هذاك لما كنت دقدوق يعني وبصرخ بالساعة زيون هيك بالحارة، يا انا سبايدر مان. ليكو خليني اخبي هون هاي. احنا عم شو لك شوي شوي كنت تحمست زيادة يعني. وهذا اسمها رايح اخفي هذا سيقرني. تعالوا ننزل نشوف قدامي. على طول يرجع المحيط، على طول يرجع المحيط. خليني افضل بعرف يفضل كني يعني. لك وين وين حافظ انا؟ وين حافظ؟ شكله حيضرب بوز هاي المرة. شوفوا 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 شو هذا شو هذا شو هذا؟ ما عرفت انه ايزي طاول يا جماعة والله. يعني عم تلعب هيك. قال لي سمع خليني هيك بصير ببكي بولول. يلا على طول على تعرفون على الحديدة متر كل ايزي طاول طاول طاول. ولا عم تصمتوا اللي فوق واللي تحت. استنوا اسمع خليني اثبتكم. لك عم تشوفوا هيك؟ لك اسمع حقك مسكون تاني انا بايدي، بعدين يا جماعة بس افتح صور لكم. اللي معكم عايز يطور اللي تشوفوني كني عم بتصل. بس اسمع افتح صور بهذا الكلام. على هالمصيبة، على هالمصيبة، على هالمصيبة، على هالمصيبة، لك سيف على هالمصيبة، راح نشرب كل شيء. عم لا يسيب الغرفة سيف ولا شيء. ولا لا عندي لك شو هاد؟ لا على عندي، لا على عندي، شو هاد؟ على عندي، لا على عندي، راح كل شيء. ما بتعرف؟ لك نعم خبرتها راح تشتكي هلا علي. على مين تشتكي؟ لك على الحرامي اللي فات نشل كل شيء. نشل كل شيء، كل شيء، ما ترك شيء. عرفنا على الحديدة شو يصير. لك شو بدنا نسوي؟ شو بدنا نسوي بهالمصيبة؟ لابتوب ما في، راح لابتوب، راح كل شيء شايف. لك لابتوب مين؟ راح انكسر عندنا شنو؟ ولك شو راح هذا الناس؟ لك فت ما في شيء بالصالون، في كل شيء. لك ما عرفنا شيء، ما عرفنا شيء. لك الصالون كله هنيك. بس الصالون. شو بس الصالون؟ ما حدا عرف كل شيء. لك في سارق بياخذ بس غرفتنا احنا. كيف هذا النص؟ okay ثواني، لك بطل تسوي هيك، بطل تسوي هيك، بطل تسوي هيك. لك راح كل شيء. ايه ثواني احكي شوي شوي، شو كيف راح؟ امتى فت؟ بس انا فت على البيت. امتى فت؟ الساعة 3 الظهر. ايه ما لقيت لك شيء، لقيت هيك الغرفة عفوا عن بس غرفتنا، بس غرفتنا راحت، وكمان شوي اغراض من غرفة ماما بس يعني. لك ما تركوا ولا شيء. ما في لابتوب، ما في لابتوب، لابتوب ال stand تبعه هنيك. لك مين هاد السارق اللي بيترك الصالون وبياخذ هدول الغرفة؟ ما بعرفني انا. لك ما لا كتاب القرآن يعني. عارف بس كتاب القرآن لأنه بيستحي يسرق كمان ينسى كتاب القرآن يعني سبحان. لك هدي حبيبي، هدي هدي، اللابتوب تبعي اللي راح مو تبعك. لك غراضي راح. ايه شوي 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 شوي، ما تسوي هيك، خلص ما تسوي هيك، ما تسوي هيك. حالي كنت مصراتي عم صمتهم هنيك، ما في شيء، ما في كل مصراتي اللي صمتهم هلا راحوا. شو بدي انا اسوي؟ راح كل شيء شايف. ايه يا حبيبي خلصت سكروا الاباجورة، سدوا الاباجورة شوي. سدوا هذا الاباجورة. شو هذا؟ راح كل شيء، راح كل شيء. طبعا بعرفوا تعطيني موبايل. مين حتتصل هلا؟ عمر ما مين؟ اتصلت معها حكت لي حتفتكي علي. ما حيفتحوا يشوفوا الكاميرا تبع الحارة؟ راح يفتحوا بس مو هلا، بلكي بيكونوا عطلوها كمان هاي. لك شو هاي العصابة؟ لك شو حبيبي احنا صرنا بالافلام، شو هاد؟ لك ما ما تنفع زيادة انت كمان. حكي لك مدري شو هاد. سدوا لمجورك، سدوا لمجورك خلاص. لك انا خلاص خلاص. دوبي اللي يحمو تبعك حبيبي، خلاص خلاص سدوا لمجورك، خلاص سدوا لمجورك. انا بغنم حالي. سدوا لمجورك خلاص خلاص. انا اللي بغنم حالي. سدوا. والله العظيم بضربك، ها بضربك. انا بدي احكي شيء، بدي احكي شيء، راح احكي شيء طاول، ما عرفوني شيء، ما عرفوني شيء. سدوا لمجورك، سدوا لمجورك خلاص، سدوا لمجورك. روح اطلع من هون، اطلع من هون، بدك اطلع. بدك اسكت. لك بطل هي الحركات، بطل هي الحركات والله العظيم، اطلع برا. لك ما فيني، ما عم بحسن معك. ايه خلاص حبيبي، خلاص خلاص. لك وين خلاص علينا؟ ما حد تحكي، خلاص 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 خلاص. بطني هذا نشف ريش، شايف نشف. اتصل مع ماما نشوف، اتصل اتصل لي على هاد كمان شو هاد؟ ولي على على هالمصيبة، ولي على على هالمصيبة، ولي ولي يعني ما له حظ هيك. لقيت سيدي مجد، سيدي مجد، خلاص اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، اطلع. ألي ماما، شو في؟ ايش في؟ ايش في؟ كيف اخذوهم؟ لك كيف طلعوهم؟ كيف كيف كيف؟ كمان فونك؟ لك شو هدول؟ شو هدول؟ لك فونك وذهباتك كمان؟ ذهبت راحوا. سجل مجرك، سجل مجرك. شو رح نسوي؟ طب انت وين هلا بيجي؟ كمان لابتوبي راح، ما لقيته وين كان. لك هذا انس كله ورا هذا، كله من ورا انس. ايش والله؟ اي والله حكيت لك ما تترك الباب مفتوح، ايه ده هذا اللي مستهتر. لك ما تركته، ما عرفته مفتوح. ما كنت والله العظيم انت حكيت له قبل ما يطلع. اي والله سيدي سيدي ما حتحكي والله بضربك، ها بضربك، بضربك، بضربك. شو هاي بتضربني؟ حكيت له ما تترك الباب مفتوح، حكيت له والله العظيم حكيت له. راح لابتوب ماما، كيف بدي ارجعه؟ لك لابتوبي ماما، لابتوبي شو اسوي فيه انا؟ شو اسوي؟ لك حاز حاز هذا بيرجع. سيدي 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 موبايلي انا من على طول. سيدي ما تحكي، ما تحكي تاني، ما تحكي. بايدي كسر بايدي، بايدي على قامتي. ماشي ماما، ماشي ماشي، خلص، ماشي ماشي ماشي، خلص خلص، ما حسوي شيء، خلص خلص خلص. ليك عم بنطر، عم بنطر والله العظيم، عم بنطر والله العظيم، عم بنطر، عم بنطر، خلص. ماشي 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 ماشي، خلص ماشي. لك خلص هذا مو على لك لساته جديد الكمبيوتر لسه. لك انا موبايلي راح كمان قبل شوي نسوا. شو دخل موبايلك؟ انا شو دخلي؟ شو دخلي؟ لك شو لابتوب؟ شو دخلي بموبايلك؟ انا شو دخلي؟ لك مصراتي لابتوبك هذاك سباك. شو هذا؟ على طول ما انت راح كل شيء من بين ايدنا. شايف شلون؟ شايف شلون يعني؟ قال يا قاعدين يكفيكم صار زين هاي. انا ما حكيتلكش لكننا نمزح معكم. ايش بهذا؟ لكننا نمزح معنا. لك شفط معنا. انت. بس والله ماما هاي سيبها هيك طلعت قارحة وسلانة. لك من وين ذهبتها هي؟ ما حكت لي احكي انه ذهبات انسرقوا ومدري ايش. شكلها بدها تندم على هذاك المقلب طبعا انه ماما ماتت. خلص خلص انس خلص، بين ارتفع ضغطي، خلص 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 خلص. لحتى نفلش هيك يعني وينه اللابتوب؟ ومخبيه وانا وينه؟ وشيرني. وينه انس؟ يلا وينه؟ ما حضرت لك هذاك لابتوبي اصلا. طب حبيبي انا شو هيك الغرفة؟ وين راح؟ وين رحتوا الثياب؟ وين رحتوا؟ لك ما عاد بعرف احكي، وين راحوا كل الأغراض؟ لك تختك راح كمان. وين؟ لانه فضيناهم. ليش؟ لشو؟ فضينا الغرفة هيك. لك لشو؟ انا ما بعمل شو. لانه كمان شوي حطوب لك غرفتي هيك وتصير غرفتك لك فرست لك يوم اثنين ثلاثة، خلص يعني حتروح لغرفتك هاي المرة. شو يعني؟ لك حتنقل لغرفتك الجديدة. اي غرفة هاي؟ هاي اللي حد يسمع يا زلمة، انت بدارك وانا بداري. جد؟ والله العظيم. طب وين راحوا كل الأغراض؟ لك انا مخبيهم بس تخت راح يعني. وين وين؟ لك بعناهم. جد؟ والله العظيم. والله العظيم انا يا جماعة ارتفع ضغطي. روح لحتى تنقي لك تخت جديد لكان، okay؟ جد؟ لا كنت استنوا اسمع والله بدي العظيم لو بيطلع كمان مقلب، والله العظيم بتعرفني بهري انا لك والله مو معلم شو بعرف، بس اسمع بدي اياكم تساعدوني نقي لي تخت، يعني حط هيك تختين هون، واحد هون وواحد هون، وانتوا اختاروا انه واحد احلى، عرفتوا؟ شو كل حدا حيصير بغرفته؟ ايوه. جد؟ اي والله هذا هو الكلام الصح حبيبي، شو مقلب لو ما مقلبات؟ لكن انت يعني فرحان شوي لسه لكون يعني عم بتطيني طاول. اكيد حبيبي، لك مستغرب انت؟ لك اكيد. تعال بدك لا لك هيك انا برتاح من المقالب تبعك حبيبي. لا ما حضرت. ايه شو لك كيف مقلبني؟ بس يا جماعة بدي اياكم تساعدوني بالتخوت يعني. انا حاعرف كل مكان بغرفتي الجديدة، بس انت ما حتعرف، يعني ما حتلاقي مكان تخبي فيه الكاميرا زي هون. حتشوف حتشوف حنشوف حبيبي. بس يا جماعة كمان برجع احكي لكم ساعدوني لنقي تخت هذا لما هذا، okay؟ انا يا جماعة ما بعرف. وانت كمان حتنقي تخت لما انا؟ اكيد يا عم حبيبي. ينقي لك تخت على ذوقك مو يعني شو هلا؟ شو هلا حنصير جولة بغرفة انس وجولة بغرفة مالك وجولة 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 وجولة. اي انت بجولة بغرفتي يا جماعة، انا قريبة كثير والله العظيم. ها شو قريبة؟ فاضي الغرفة كلياتك من لا قريبة قريبة. كيف قريبة؟ لك حذاها يعني بسرعة. شو حتغير؟ حغير كثير شكلي هذا حقيمهم، لانه مصرصعين زيك عرفت هيك وما حقيمهم، بس شكلي حغير هذا المكتب كان لما كمان. ليكون بابا صار مو بابا هلا. شو هذا يعني ما فهمته؟ كيف حتغير حبيبي؟ حغير حقيمهم. من وين لوين؟ من وين المصاري؟ لك مصرات بابا حبيباتي. هلا حكيت لك ليكون بابا صار مو بابا حبيبي. لا لا لانه انت بدك تغير كل اشي وبابا مو ظابطة حبيبي. لا لا بابا بعطيني انا بعرف. ايه حنشوف. وبس هيك مسهل فيديو مع انه مقلب يا جماعة. اذا عجبك حبيبتي ما شاء الله subscribe كمان سعرات وما شاء الله تصير على الشرك وانت قد يلا يا جماعة ساعدوني ان انا بدي تخت على ذوقكم يعني. لك حبيبي حتى المرة الثالثة المليار. لا خلي يساعدوني يعني على السوا. يا حيساعدوك بس يا عم تروح على لك ما تنسوا تروحوا على فاكر على الاخر عرفتني. ما تنسوا تروحوا على الانستغرام تبعنا يا جماعة، حتلاقوه بصندوق الوصف.